الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تحياتنا الحارة إلى كل الجزائريين والجزائريات داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم عندنا واحد الموضوع تاع واحد الإخوة توفاونا رحمهم الله، الله يرحمهم ويوسع عليهم والله يغفر لهم والله يدخلهم الجنة الرضوان. عندنا محمد المرة وحبيبه وصاحبه صغير كي هو توفاو اليوم، الله يرحمهم ويوسع عليهم والله يغفر لهم والله يدخلهم الجنة الرضوان والله يعطي الصبر للأهل تاعهم إن شاء الله. ونقول لهم عظم الله أجركم وغفر الله لنا ولكم. ونطلب من الشعب الجزائري والشباب، ماذا بكم الشباب، حافظوا على أنفسكم وحافظوا على والديكم وآبائكم وخاوتكم، ما تجروش بالفيسبات والمطاوات في الطريق، امشوا غير بالعقل، الموت حرة ومرة، راكم تبكوا اماتكم وبياتكم، ونعلو الشيطان. ونوصي الشباب الجزائري فان ما تاكلوش الكاشيات، ما تاكلوش الليريكا، ما تبكوش اماتكم وبياتكم، ما تولي كيما نقولوا يغضب عليك ربي سبحانه عز وجل، تروح تلقى الله خاسر الدنيا والآخرة. ما نتمناها لكش هذه، نتمنى لكم تصلوا وتوبوا لربي وتطهروا رواحكم وتصلوا في المساجد وتطيعوا اماتكم وتطيعوا بوياتكم وتخافوا ربي، باه إلا متنا نموتوا في طاعة الله. هذيك الموت اللي ماتوها خاوتنا البارح هذيك حارة ومرة، قالوا لي محمد توفى بالموطو مع صاحبه، إنا لله وإنا إليه راجعون. محمد المرة، تحياتي الحارة كاع لولاد المرة، نقول لهم عظم الله أجركم وغفر الله لنا ولكم إن شاء الله. وهذا أمر الله، ولكن الأسباب يسرين، إنسان يتخذ الأسباب، ما هي السهلة، ما هي السهلة. نعلو الشيطان وما تجروش في الطريق، حافظوا على أرواحكم. وهذا رمضان وعيد الفطر، عيدكم مبارك وكل سنة وانتم طيبين كاع ولاد الجزائر 58 ولاية داخل الوطن وخارج الوطن. ماذا بكم خوتي، ماذا بكم خوتي، نوصيكم ما تجروش في الطريق يا الشباب يا الشابات، ما تجروش في الطريق، غير حبة حبة، غير حبة حبة ونوصلوا، سمعتني؟ والصبر، الصبر مفتاح الفرج. الصبر، إنسان يروح بالعقل يوصل، ويروح يجري يوصل، لا لا روح بالعقل وتوصل في سلام إن شاء الله. وكي تجري ça dépend توصل، ça dépend تموت، هي الموت بيد ربي، ولكن إنسان فلا ربي سبحانه.